تتوقف حكايتنا عند صيغة عربية لأغنية أجنبية. غنوا معايا هي الصيغة العربية لأغنية بوب إيطالية كانت لها شهرة عالمية سنة 1983، هي لتاليانو للمغني الإيطالي توتو كوتونيو. غنوا معايا صدرت مؤخرا في ألبوم About a Girl للمغنية المصرية لارا إسكندر، وجاءت تعبيرا عن رغبة منها لتضمين أغنية بالعربية في أول إنتاج موسيقي لها، لكن الأغنية العربية التي أرادتها كانت لها مواصفات خاصة، وهي أن تكون موسيقاها عالمية، فكان الاختيار على لحن أغنية لتاليانو التي رافقت طفولتها. لارا إسكندر تحمل لهذه الأغنية في صيغتها الأصلية والعربية التي قدمتها تحمل عواطف خاصة لها أسباب تعرفنا عنها هي بنفسها. لارا إسكندر فيما يلي: بحب أعيش في عمري كل الأغنية دي اسمها غنوا معايا، ودي الأغنية originally متاخدة من أغنية إيطالية اسمها إيطاليانو. وأنا يعني من وقت ما اتولدت، من وقت ما كبرت، طول الوقت ده يعني إيطاليانو دي أغنية أنا بسمعها، بابايا كان بيغنيها وجدي كان بيغنيها، وأنا ابتديت يعني أحب أغني الأغنية دي specifically. فلما جينا قلنا هنعمل أغنية بالعربي في الألبوم بتاعي About a Girl، قررنا إنه كنا عايزين نعمل أغنية معروفة في الوطن العربي، حتى لو مش يعني لغة معروفة، بس الأغنية دي معروفة في الوطن العربي. قررنا ناخذ الأغنية دي ونقلبها على أغنية بالعربي وسميناها غنوا معايا، عشان كنت عايزة حاجة خفيفة شوية، بالنسبة كمان إنه أنا العربي بتاعي للأسف مش قوي قوي، فكنت عايزة حاجة خفيفة، حاجة الناس لما يسمعوها فعلا هيعوزوا يغنوا يرقصوا يهيصوا يعني يعيشوا في الجو ده. وكمان بالظروف اللي كانت بتحصل في مصر كنت عايزة حاجة خفيفة، والكلام بتاع الأغنية اسمها تعالوا غنوا معايا كفاية حزن كفاية، فكانت فعلا حاجة يعني كنت عايزة أديها للشعب، بس مش بس المصري، بس الشعب العربي بكل الظروف اللي بتحصل دي، اللي فعلا يبقى في أغنية مش بتدخله في الجو الكئيب، تدخله في جو تاني، في عالم تاني. عشان كده يعني سجلنا الأغنية دي خصوصا. وأنا بالنسبة لي أغنية كمان أنا فخورة قوي بيها، عشان الأغنية الوحيدة بتاعتي بالعربي، وطول الوقت ناس يسألوني ليه مش بتغني بالعربي وانتي مصرية وانتي عربية كذا كذا كذا، ففي الآخر يعني سكتوا بعد الأغنية دي طلعت يعني، فكنت مبسوطة قوي. والأغنية دي بالنسبة لي كمان أغنية يعني مش بس فخورة قوي منها، بس الناس حبوها، أنا مبسوطة. Si spaventa con la crema da barba la mente.
rito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in tv. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Sono fiero, sono un italiano, un italiano vero.